سدينا الحمام. سدينا؟ لا، دابا كورونا. دابا حنا باقي كاع ما جانا الكود. هو مشكل. والله حتى مشكله. ما تلقاو الحمامات باش يجي. خاص الحمامات يتطلقوا باش يجي الكود. يعني الحمام هو اللي كيضيع الماء، كاين شي حوايج اخرى كتضيع الماء. السلام عليكم خوتي المغاربه، مرحبا بكم معنا في قناة سلا تيفي. اليوم خرجنا نسولوا السلاويين على قضية ان الحمامات تسدوا اثنين وثلاث ولا اربع. خليكم معنا نشوفوا الراي ديالهم في هذه القضية وما تزابيوش. هذه القضية ديال الحمامات سدينهم اثنين وثلاث ولا اربع، شي بالك انت في هذا ال plan هذا؟ راسك اخويا ما تمشيوش ليه. علاش؟ بعض المرات. وشنو كدير كحل؟ انا؟ الا ما كتمشيش الحمام فين كتمشي؟ تمشيو بعض المرات قليل الخدمة، بعض المرات الطاق. خدام انت؟ انا نجار. هو نجار غير بعض المرات الدوش ناخذ. الدوش. الدوش، غير الدوش في الدار. في الدار. وشنو بالك شنو كقرار مثلا خدام، شنو بان لك فيه؟ ما عرفتش بالك. ما عرفتي حتى حاجة. حاج. نعم. انت كي داير؟ لاباس. صحيحتك؟ الحمد لله. الله يسهل عليك. بغيت نسولك. قول. قال لك الحمامات سدوهم اثنين وثلاث ولا اربعة، خلوهم الخميس والجمعة والسبت والحد، شنو تقول فهادشي؟ كاينه بصح. وعلاش؟ على حساب المقل. الشتا ما صبتش، في الليل خرجت ناشفة، هذاك الشيء علاش؟ ولا ما الحمامات تيعمروا بالشتا؟ لا، العيالات كيضيعوا بزاف الماء. العيالات كدور بها 10 سطوله. خلينا ناخذ داكشي قريب. خذ. الله يحفظك. كمل. الراجل كياخذ جوج سطوله بارك عليه، المراة كدور بها 20 سطل. 20. وما كتحشم من والو. ما كيقدوهاش. كتضيع الماء كاك، والماء ديال الله حرام كتضيع الماء. لا اله الا الله. لا اله الا الله. تمشي لك من الجوج ما تخرج حتى الجوج ديال الليل. ويضحك والو وكتمغط تم. وفي الاخر تجي هي. هي والو. ما زاد على والو. هو. السلام عليكم. كي داير اخويا؟ بخير؟ صحتك؟ امورك هانيه؟ نسولك على واحد القضية، قال لك الحمامات سادينهم اثنين وثلاث ولا اربعة، شي بالك في هذا ال plan هذا؟ واخا شنو نقول لك، راه هما اللي تيعرفوا الشيء ديالهم. وانت شنو كتقول زعما في هذه القضية؟ مثلا انت لا بغيتي تمشي للحمام دابا شنو غدير؟ ونتسناو حتى يحلوا 3 ايام الاخرى ونمشيو. واخا ياك؟ كيحلوا 3 ايام ويسدوا 3 ايام. ما عندكش مشكل؟ لا، ما كاين مشكل. وبالنسبة للناس اللي خدامين شنو يديروا؟ وراه اللي خدام كله غادي ال programme ديالو وقتاش غادي يمشي ليه. المهم يلقى الحل. ضروري من الحل، ما يمكنش بنادم ما يمشيش. بصح. لاباس عليك؟ بخير. شنو سميتك؟ ابراهيم. ابراهيم، كي داير ابراهيم؟ لاباس. شحال مشيتي للحمام ابراهيم؟ جوج مرات ما مشيت. جوج مرات. شنو قال لك راه سادينو دابا الحمام؟ سدينا الحمام. سدينو؟ لا، دابا كورونا. كورونا؟ باقا ما كايناش، باقا كورونا. باقا ما مشات. داكشي علاش سدوه الحمام سدوه. وشنو غنديروا دابا حنا؟ خير على الله، الله يهديهم، الله يهديهم. الله يصاوب من عندك. امين. امين. تهلا ابراهيم، تهلا ابراهيم. بنادم خصو يوعى راسو. يعني وعي بنادم. كيوعي بنادم. لا وعي خليه الصيمانه. النبي الله يوسف عليه السلام اش قال؟ الصلاة والسلام. اش قال الامة ديالو؟ 10 سنين ديال القحط. اييه. و10 الاولين صعيف. اييه. والاخرين 7 سنين عشاف و7 سنين 7 سنين 7 سنين 7 سنين. قال لهم النبي الله يوسف على القوم ديالو، قال لك تاكلوا جوج خبزات كلوا وحده. اييه. وحده. اقتصاد. باش ما ديك كتبقى غاده حتى ربي تاني، حتى ربي يعطي الخير. هذاك الشيء اللي واقع وزف الحمام. زعما شحال سطل مور سطل. كيسال. سطل مور سطل خويا المرض. اكثر من المغاربة. اكثر من المغاربة الله يرزين، ولكن حتى هما كاينين فيهم اللي في شكل، كاين فيهم اللي ما في شكلش، فهمتيني؟ ايوا اصلا عاد زادوا هاد الغلا وهاد الحماق هذا. التشرد، كاين اللي جا الكود تيقول لك الكود ديال امو ولا ما عرفت شنو هو. دابا حنا باقي كاع ما جانا الكود. هو مشكل. والله حتى مشكله. ما تلقاو الحمامات باش يجي. خاص الحمامات يتطلقوا باش يجي الكود. يجي الكود غادي نمشيو للحمام. الحمام كاملين نمشيو ليه. والله حتى يومين سيمانه ما دوزتش دابا انا. مشكلة. والله حتى مشكلة. وعلاش ما مشيتيش سيمانه؟ هما راه تيقول لك هي 3 ايام. ماشي. وراه نهار اللي تنبغي نمشيو للحمام تلقاوه ساد. نهار اللي تنبغي نمشيو للحمام تلقاوه نهار اللي ما ساد. كتبغيش تمشي تيكون حال. شي يكون حال. باش تعرف العكوسات عندنا في المغرب. كي داير؟ الحمد لله. صحتك لاباس؟ كلشي بخير. الله يحفظك. وتنسولك قال لك الحمامات سدوهم اثنين وثلاث ولا اربعة، خلاونا الخميس والجمعة والسبت. كاين هادشي. وشنو بان لك انت في هذا ال plan؟ لحقاش قال لك على القضية ديال الماء، لحقاش دابا في الحمامات كاين يعني الاغلبية الساحقة ديال الماء كيضيع كيضيع في الحمام. في الحمام بزاف. هو اللي كيضيعوا فيه الماء بزاف. لحقاش الناس تقريبا دابا كيخلص 300 وكيدخل كيعوم ب 10 سطوله ولا 300 لتر. درهم لتر. يعني لو كان في دارو غيعمر سطل وغيدوش. هذا الشيء اللي كاين، هذا هو المشكل. هذا هو المشكل. هو بصح. وانت زعما في وجهه نظرك علاش دايرين هذه القضية؟ على ود الماء، قال لك الماء. نقتصدوا على الماء، هادشي اللي كاين. يعني الحمام هو اللي كيضيع الماء؟ كاين شي حوايج اخرى كتضيع الماء؟ شنو بان لك؟ فين هادشي، فين تصيفطوا هادشي هذا؟ فين نصيفطوه؟ البرلمان. برلمان. غيشوفوه في البرلمان ويقولوا لك شنو كاين. اش تقول انت؟ واخا اش غنقول لك، راه قلت لك داكشي اللي تسناهم تيحلوا ونمشيو ان شاء الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. عاش الملك. عاش الملك. كاين واحد القضية كاينه في مكناس، كانت في مكناس في أكدال، كان واحد الدوش. كاين أكدال في مكناس. في مكناس كان واحد الدوش كتدخل عنده كدوش بالسطوله. شحال ما درتي من السطل شحال ما كتخلص. خلص على السطوله. على السطوله. هذا حل واعر. وعلاش ما يعمموش هذا ال plan؟ يعني هذا هو اللي دايرين كان في مكناس في حل واعر. هذا يدير له مثلا 5 دراهم من السطل، والله يا ودي بز منه ما يفوتش السطل. السطل ما يفوتوش. تخيل غادير 10 سطول دابا العيالات 10 سطوله ودير لها 100 ريال السطل، ما غاديش تولي تاخذ 2 3 سطول 4 سطول وتقول بارك عليا. ما تفوتو. هذا حل واعر هذا، والله الا كنا خصهم يعمموه. عطيتيهم حل ناضي. وهذا هو اللي قلت لك انا في مكناس كانت هذه من القديم. اخويا الحمامات سدوهم حيت داكشي ديال الدولة، الدولة خصها دير سميتو، حيت الماء كيستهلك بزاف وخصهم يسدوها قانونيا، خص يسدو الحمام على 4 ايام داروا ولا سميتو خصهم يسدوها. هما خصهم يديروا لهم الساعة. اقتصاد هذا حل. راني من قبل الحمام العيالات حاضيهم بوحده بوحده. القصي لا عارفه شحال من السطل، شد لها الوقت، لا شاد لها السطوله شحال، تخيل راسها 5 السطوله ديالها. خصهم يجلسوا ديك الطيابه حدا الروبيني، حداه تجلس حداه. هذيك عمر السطل ديالك وحيدي من هنا. القلاسه لا يرضي عليك. ناضي نيشان. هذا اللي كاين. هذا حل مزيان، هذا حل زوين. الوقت يديرهم bracelet. دابا انا كون داروا لنا مسؤول كنوريهم. معقولة والله عادي. الله يسهل عليك. امين. الله يحفظك ابا. كل حمام يحلوه بحال دابا هما يسدوا 2 و3 ولا 4. كل حمام يحلوه في وقيته، بحال هاد الحمام هذا يحلوه في نهار والحمام الاخرين عاوتاني يحلوه في نهار، باش كل واحد كل نهار يحل الحمام. باش حتى نهار يحل عاد يتجمعوا عليه كامل. هو ولكن ملي غادي يحل مثلا الحمام نهار الاثنين ياك، ودوك الناس كاملين بغاو يمشيو للحمام نهار الاثنين، كلهم يمشيو للحمام نهار الاثنين. والله ديك الساعة راهي وكيديروا فين يجلسوا؟ ولا مشات كاملة مشات للحمام نهار الاثنين. لا ما مشيش كلها الحمام، هو في اليامات العادية والحد وما تلقاش. ودابا انت كيبان لك السبب الاول انه الماء كيضيع في المغرب هو الحمام. الحمام بزاف هو الدرجة الاولى. الدرجة الاولى. و l'avocat والدلاح هذاك خلاص ديال اخر ما يهضر لا حد. هاني هذاك كيضيع ماشي مشكل. المهم هذاك ديال الزاكوره مساكن ديال الدلاح حبسوهم. هذوك حبسوهم. وهذاك اخنوش هذاك ما حبسوش. لا. ولكن هذا مسكين اللي غيمشي للحمام حبسوه. حبسوه. والله يصاوب. اللهم بحال 2 و3 ولا 4 والخميس والجمعة، ويديروا سيمانه وسيمانه لا. هذه متفق معك فيها، سيمانه سيمانه لا. هذا حل، هذا حل زوين، حل وسط بيناتنا. صح. اما باش دير 2 و3 ولا 4 هذه ما بحال جيتي وحطيتيني الوسط. مثلا نفترض انت مثلا كتمشي للحمام السبت ولا الحد ياك، مشيتي 2 ولا 3 ولا 4، واش غادي تستهلكي كمية اقل ولا اكثر ولا؟ لا هو اصلا كطبيعه ديالي انا واخا من كانت الوضع عادي ما عنديش مع الاستهلاك بزاف. لا تفريط الكمية كتحاول مثلا كتغسلي بسطل ولا جوج ياك، كتحاول دير واحد السطل، هي نفس الكمية. لا كتنقص شوية. كتنقصي. كتنقص. هي اصلا في الطبيعة ديالتي ماشي مبدره في الماء. ولكن دابا كتحاول عاوتاني تنقص شوية. هادشي اللي كاين، تدوز ان شاء الله الازمة على خير ان شاء الله. يا دابا normalement نقول واحد القضية، الانسان راه ما تيمشيش يوميا للحمام، راه غيمشي للحمام راه كيدوش بنادم في الدار. الحمام غتمشي له اصلا ديك 4 المرات في السيمانة، داكشي 4 المرات في السيمانة 3 كاع، فهمتيني. المهم هادشي اللي كاين. الانسان تيخدم مثلا بحال دابا حنا مثلا تنخدموا الدجاج، فهمتيني، تنشارجي تنتكرفصوا الناس صحاب الحوت الجزاره، وهذا راه خصو ديما الحمام. انت فهمتيني، كدوش في الدار ولكن 4 المرات في السيمانة كتمشي فيهم الحمام، يعني راه عادي، راه نفس المسالة بحال بحال. بصح وقال هما راه سادين القضية ديال الحمامات على ودار الحمام مال العون وهذا 4 المرات في السيمانة. ولكن انت بيني وبينك حنا الرجال ما كنستهلكوش الماء بحال العيال. بصح دابا حنا ال maximum ديالك غدير كاع ساعة ساعة ونص في الحمام غتخرج. المراة راه كتخلي اللي غيطيب في الدار وغيقابل الدراري وسميتو، كتسافر ذاك النهار حتى تجيب العشية. هاد الفكرة هذه كانوا يقدروا يستغلوها في عاود انهم يسدوا، كانوا يديروا واحد. واحد النظام تماما، واحد النظام غيكون في الحمام، القانون الداخلي في الحمام، ها الشخص شحال خصو يستهلك. هذه القضية داخله في الاقتصاد. صح. وهذا اللي كاين نقول لك اخويا العزيز، الله يهدي ما خلق. حاجة ولا مازال؟ لا جاب الله واحد القويميله، جاب الله واحد القويميله، حنا مازال ان شاء الله يجيب الله الخير ان شاء الله. الله يجيب الخير. اللهم امين اخويا العزيز، يا ربي امين اخويا. كريم في دار فهمتي، في بيت واحد 20 فهمتي. صح. احنا ما بقاوش، ما خصناش الحمامات، الحمامات راه البحر، خصنا حنا السكن، خصنا ماشي مشكل، حتى البقوع عادي ملعوبه. احنا باغيين العمل في هذه البلاد، البطالة. صح. خصنا شنو بينا العمل، انا نقلبوا على الخدمة فهمتي. ماشي ولكن الحمام راه تا هو فيه كاين الناس اللي خدامين. لا بالنسبة لي انا الحمام كاين الحل. انا باغي travail. لا شنو الحل؟ باغي نغربوا ميريكان. شنو الحل مثلا في نظرك ديال الحمام؟ قلتي الحمام صاحبي نسيروا ليه مرة في السيمانة ملعوبه، واللي مثلا ولكن شوف خص بنادم يخدم باش يمشي للحمام، يخلص باش يمشي للحمام. ولا هو واحد ما خدامش هو يمشي للحمام، هو ما خدامش صاحبي، ما مغبرش، ما موسخش هو كاع. ما كاينش الشتاء، ما كاينش الماء، داك الانسان خدم على الاقتصاد ديال الماء واش غادي دير؟ لا كتبان لك عندها علاقة بالاقتصاد. هي ما علاقة حيت الماء ما كاينش الفرشة المائية. هذا هو هذاك يديروا هذاك الشيء، الناس ما تحملش الحمامات تغسل في ديورها. واللي ما عندوش، هي اللي مثلا كاريه ما عندوش ما يغسلش، اش غادي نقول لك؟ يتيمم يتيمم. كاين الحمامات كاين واحد المشكل كبير، كاين الناس ما واعيينش بهذه القضية هذه، كيشدوا كيبقاو يضيعوا في الماء. بصح كان سطال واحد ولا سطال ونص راه كافي، وهو كيبغى كيجلس قدام الروبيني. بصح لا بصح عمر خوي، عمر خوي بعدا عا باش يشلل داك الطرف ديال الارض، بعدا راه خصو غير باش يسيق بلاصتو راه كافي يدوش بها. هذا هو المشكل فين كاين. معقولة. الوعي ديال بنادم ما كاين، ما عندناش الثقافة ديال هادشي باش نستهلكوش الماء. يعني 3 ايام في الاسبوع، 3 ايام في الاسبوع ما كافياش الانسان 3 ايام في الاسبوع. وكيبان لك انت حل بعدا؟ ماشي حل، لا ماشي حل. يعني هذا الشيء نتوما اللي عملتوه به ولا اللي درتوه خدموه لنا دابا وطلقوا لنا خوتي الحمامات ندوشوا الله يرحم الوالدين. دابا انت مثلا مولف كتمشي لحد الحمام ولا السبت، مولف يلاه هذيك الكمية اللي غتسالك هي اللي غتسالك في اثنين، هي اللي غتسالك. ولكن دابا درنا قوة الزحامات، قوة الزحام. راك عارف الحمام شنو فيه؟ كاين اللي تبغي يحك لك دارك، كاين اللي تبغي يحك لك رجلك، كاين اللي تبغي يهبط لك. المهم راك عارف الحمام، راك كتدخل الحمام راه العفو الله والسلام. خويا شنو وجهه النظر ديالك انت بان الحمامات سدينهم 2 و3 ولا 4؟ خويا ما فهمتش انايا، وما عطاو هاد الاراء عندهم، ما فهمتش انايا من جهة الراي ديالهم، هما اللي شي تبغاو ما فهمتش. اقول كما ما خصهمش يسدوهم هما الدرويشه ما عنده فين يدواش، فين بحال هكا بنادم كاري، بنادم مقار، ما خصوش كاري غير بيت مسكين شنو هو ما عنده ما يدير. ما فهمتش، ما ممكن يغسل فيه هو الحمام. ما فهمتش معاهم في هاد البلاد هادي محشومه. بصح هو راه عنده فيلا، عنده ما عرفت شنو، عنده مشاريع، هو راه ماشي يفكرش لك في هذيك، ماشي يفكرش لك في هذيك نسد لك حمام ولا وتفكر لك ابني مشروع، هو عنده مشاريع من مورا هادي، وراه حشومه ماشي تلقاه هو اللي كيضيع الماء اكثر من هاد الناس هادو اللي باغيين غير يغسلوا ويدوشوا. كتلقى عنده مثلا جرده، عنده مثلا restaurant، عنده بزاف ديال الحوايج، ضياع ديال الماء اللي كيكون عندهم هما راه لا كاع ما كيضيعوا هاد الدراوش. الدراوش راه حدوه باش يطيب، باش يغسل حالته، باش يقاد اموره وصافي، هادشي اللي كاين. هما الضياع اللي كيضيعوه هما ها la piscine ات، ها الجرادي، ها restaurant ات، ها القهاوي، هادي راه تجي تقلب داك القدر ديال داك المال اللي كيضيعوه هما راه والي كون كنا اقتصدوه هما ما نوقعوش في شي حاجة اللي.